اولاني احمد ربنا، احمد ربنا ان انت ما شلتش فيه جونين ثلاثه. وخلي بالك، انا الجون اللي جابه سيراميكا جون، لان ما تعادش لغايه اللحظه اللي انا بكلمك عليها وببص على التلفزيون، على الشاشه، ما جابوش حاجه عن الجون ده غير مره واحده بس ومن بعيد وقاموا جايين خاطفين. فده بيأكد شك ان الكره جون 100% بتاعت زلاكا. انا مش عارف يعني مش ما عادوهاش ليه، عشان يقطعوا الشك بتاعنا ده، يعني يقطعوا شكنا ده. بتظلموا فرقه ليه زي سيراميكا؟ دوري ايه بقى اللي انتوا عايزين تلعبوه بقى ويبقى فيه نزاهه وفيه عداله وفيه شفافيه؟ لما فرقه النهارده جايبه جون، عدولنا من كذا زاويه وكذا كاميرا عشان نقول اذا كانت اوفسايد ولا مش اوفسايد، انما انت حطوها مره واحده يبقى كده الكوره جون. وده طبعا ما بحملش امين عمر، انا بحمل الفار اللي هو كان قاعد على الفار الصباح. انت خايف من ايه؟ ما تعيدها يا عم، ما جون جون، مش جون مش جون. انا بقى لازم واقفه للكابتن ياسر عبد الرؤوف. ما تعادتش ليه يا كابتن ياسر؟ عشان نعرف احنا بنفهم في الكوره برضه ونقول اذا كانت ولا لا.